هو احنا علاش نحبوا كريستيانو رونالدو؟ بالنسبة لنا احنا رونالدو ماهوش لاعب كره قدم في المستطيل الاخضر اكاهو. احنا ما نحبوش رونالدو على خاطر يكور وعلى خاطر يسجل اهداف وكذا، لا. بالنسبة لنا احنا رونالدو هو فكره، هو فكرة انه الناس الكل تحارب فيك، الناس الكل ضدك، وانت مواصل مواصل لاكثر من 20 سنة وانت ضدك الناس الكل، تحاول تصارع الناس الكل، تحارب الناس الكل، في الاخر وصلت حققت الاهداف نتاعك الكل بعد العناء هذا كله. رونالدو هو مثال حي لكل شخص يعاني في حياته، يحب يوصل للاهداف نتاعو مهما صار ما يستسلمش. هذيك علاش احنا نحبوا كريستيانو رونالدو. انا واحد من الناس نتبع في رونالدو من 2006 2007، عمري 29 سنه، منهم 20 سنة نتبع في كريستيانو رونالدو. شوف الناس الكل كيفاش ضده، الاعلام ضد، جمهور الكره ضد، برشا ناس ضده، هو موجود اكثر من 20 سنة يحارب في الناس الكل. انا واحد من الناس وخاصة جيل التسعينات نحبوا كريستيانو رونالدو على خاطر السيد هذا مازال موجود، نشوفوا فيه في رواحنا. الناس الكل فينا عانات، جاتها ظروف في الحياة صعيبه، ما استسلمناش، وهذا الكل بفضل كريستيانو رونالدو. تنجم انت تراها ضحك الحاجة هذا، mais لا، احنا نحبوه على خاطر قدوة كبيره. انا من 2019 ل 2026 في صناعة المحتوى في تيم جاتني فترات كنت فيها الفوق وجاتني فترات كنت فيها اللوطه. وقت يكون اللوطه ما نستسلمش، نقبل الحاجة هذيك ونبني باش نصلح من روحي. والحاجات هذه والمبادئ هذه الكل تعلمناها من كريستيانو رونالدو. الشغف، الاراده، التحدي اللي ما يموتش. سيد عمر 41 سنة يحارب في ملاعبيه في اوج العطاء نتاعهم، ارقامه ما زالت موجودة لتو، درس للناس الكل اللي عندها موهبه، خاطر ما غير موهبة ما عندك وين توصل. الخدمة اهم حاجه، لازمك ما تستسلمش. هذه رسالة للناس الكل. رونالدو راهو ماهوش لاعب كره قدم، رونالدو راهو قدوة في حياة برشا ناس.